سجن للجن، منه هتبدأ نهاية الأرض. بئر برهوت. أنا دينا مهران ودي حكاوي الدنيا. بئر برهوت موجود في وادي حضرموت في اليمن، في منطقة في محافظة المهرة، وهي عبارة عن حفرة برية حيرت العالم والعلماء، وخاصة بسبب المواصفات اللي مشهورة بيها، زي إنها ملهاش آخر ومسكونة بالجن، ويقال إن منها هيخرج المعذبين يوم القيامة. وبيوصل اتساع فوهة بير برهوت لحوالي 100 متر، أما عمق البير فبيقدروه بحوالي 250 متر، وده طبعا مش الرقم النهائي، لأن محدش يقدر يشوف نهاية بير برهوت أو إيه اللي جواه غير في حالة واحدة بس، وهي إن الشمس تتعامد بشكل كلي مع فتحة البير. وبيقول سكان المنطقة إنهم دايما بيشوفوا فوق البير تعابين ضخمة وحمام أبيض، ده غير البخار الغريب وأصوات الأنين اللي بتخرج منه. بس الأهم من كل ده، مين اللي حفر بير برهوت وليه اتسمى بالاسم ده ومعناه ايه؟ خلينا الاول في سبب التسميه اللي ليه علاقه بروايتين بيحكوهم اهل المنطقه اللي حوالين البير. الروايه الاولى على لسان الاهالي بتقول ان بير برهوت حفروه ملوك الجن علشان يسجنوا اي جني كان بيعارضهم، والاهالي اللي معتقدين في الروايه دي بيأكدوا صحتها بسبب الابخره الغريبه اللي بتطلع من فتحه البير. اما الروايه الثانيه فبتقول ان ملك من ملوك الدوله الحميريه القديمه لليمن، ودي كانت مملكه قديمة من ممالك اليمن، كان يستخدم الجن علشان يبنوا له البير علشان يخبي فيه الكنوز بتاعته، ولما توفى الملك استولى الجن على البير عشان يعيشوا فيه. وبسبب الروايتين دول اللي مصدق فيهم بعض الناس سموا البير ببير برهوت، لأن كلمة برهوت معناها في اللغة الحميرية القديمة أرض الجن، وده بجانب تسميات تانية زي بئر قاع جهنم أو البئر السوداء. ومن ضمن الحكايات المرعبة اللي بيحكيها الأهالي عن بير برهوت إن كان في واحدة ست معدية بالغنم بتاعها وكان معها ابنها طفل رضيع، وكانت جنب بير برهوت وكانت عايزة تملى مية، فحطت ابنها في منطقة جنب البير بشوية، وأول ما قربت من البير عشان تملى المية بتبص على المكان اللي فيه ابنها ما لقيتهوش خالص، اختفى تماما في الصحراء، وما كانش فيه غيرها هي وغنمها في الوقت ده. أما أكتر رواية غريبة ومرعبة في نفس الوقت الأهالي بيحكوها والغريب إنهم مصدقينها، إنهم بيقولوا إن كان في مجموعة من الناس عدوا على البير فقرروا إنهم يطلعوا شوية مية، فربطوا واحد زميلهم علشان ينزل يجيب لهم المية، والغريب انهم اول ما نزلوه علشان يملى لهم مية لقوه قاعد يصرخ ويستنجد بيهم ويقول لهم طلعوني بسرعة، ولما خرجوه من البير ما لقوش غير نصه الفوقاني بس. وكل الروايات دي سواء انها منطقية او غير منطقية او الناس مصدقينها او لا، فكانت كلها على لسان الاهالي. بس الغريب كان تصريح الدكتور عبد السلام المجيدي استاذ التفسير في كلية الشريعة جامعة قطر، وهو بالمناسبة من أهل اليمن، قال إن في حديث ورد عن الرسول صلى الله عليه وسلم ذكر فيه بئر برهوت، والحديث بيقول عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خير ماء على وجه الأرض ماء زمزم، فيه طعام من الطعم وشفاء من السقم، وشر ماء على وجه الأرض ماء برهوت، بقية حضرموت كرجل الجراد من الهوام، يصبح يتدفق ويمسي لا بلال بها. والحديث ده شجع بعض الأشخاص في شركة خط الصحراء في اليمن إنهم يكتشفوا البير، فربطوا واحد من الموظفين ونزلوه في البير وادوله كاميرا ولبسوه كشاف على راسه علشان يصور البير من تحت. بس بعد ما وصل الموظف لعمق 100 متر داخل البير